هذا عطاك الحاطي ماشي، هذا ماشي عيب. دابا البلازما هذه 65 عاد تسمح فيها كتعمل 1,300,000. عندي شي شغل ورجعت على اساس باش نجربها، جبرت على البلاصة ديال اخوتي. حسبي الله ونعم الوكيل. واليوم ثاني رمضان، دعوه بهم من الله. هذا اللي دا هاد البلازما هذه وضيع شقايه جيب كيشجعوا على السرقة. حسبي الله ونعم الوكيل في هذا النهار العواشر. والله ناري ناري زبلتها، ناري قوتها. ما ادري 100 بلازمات 65 الاخوان، شفتوها 65 مقلوبة 164 ديال السنتيمتر. يا ربي نشوف راه ثقيلة كتبان، شوف والله الا ثقيلة. بقاو معنا الاخوان الله يجازيكم بخير، نفسخوها. دعيو معنا دعيو معنا دعيو معنا. بسم الله بسم الله. والله تعمر بالله اخوتي، سبحان الله، الله اكبر. اذا عطاك العاطي ما تحرم ما تواطي اخوتي، اذا عطاك العاطي ما تخرطنا. لا تنسك الطونوبيل. يا اخوتي ما شاء الله ما شاء الله، اللهم بارك. المشكلة ما عاد تساعليش في الطوموبيل، هذه هي المشكلة، ما عاد تساعليش في الطوموبيل اخوتي. اجيتي ما هكذا، هذا حلم ولا علم اخوتي، انتم شفتوها مباشرة معنا. شنو ثقيلة ولا ثقيلة بزاف الاخوان ديالنا، والله حتى ثقيلة. ما ادري مية ما قدرت نهز. هاي LG OLED. شتو خوتي، انا نفسخ لكم دابا راهي، شتو راهي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، اللهم بارك. بسم الله. يا اذا عطاك الحاطي ما تحفظ ما تواطي. شي حاجة اخوتي اقسم بالله العلي العظيم، الحمد لله والله الا الحمد لله. كنعمل هذا المحتوى كل نهار كنزيد نبغيه بزاف، حيت عاوني بزاف. هادشي هذا كانوا كيعملوها على الميريكان، هادشي هذا ماشي عيب. دابا البلازما هذه 65 عاد تسمح فيها كتعمل 1,300,000. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، اللهم بارك. ما شاء الله ما شاء الله. كما كتلاحظوا الاخوان، ها هي بلازما 65 د بي تريس، فيها 10 سنين ديال الكارانتيه. الطايه ديالها 65، ها هي شفتوها، ها هي فسختها قدامكم باش ما تقولوش كنكذب. ما ادري مي على بلازما ما شاء الله، ثقيلة وجات من ديك المقوسين الاخوان. هذه باينة عليها غالية، شفتوها. هذه حيدك نقية وحره وحره وحره. والله تبقى فيها الحال على هاد البلازما، قسما بالله بقى فيها الحال. جبتها تماره شحال كيلومتر تضرب. ها انتم شحال بيكالات عندي بلازما اخرى منزله smart TV طامبيان، حتى هي ما خداوهاش، خداو عليها هذيك الكرتونه ديالها. جبتها اخوتي المغاربة باش على اساس باش نجربها باش ندبر فيها. انتم كتشوفوا الحكاره هادو ما تعداو عليا وخداوها لي، الدعوة بهم من الله في هاد الواشر. وعلاش الدرويش؟ علاش هذا شي واحد كيعرفني اولا شي واحد؟ لا حول ولا قوة الا بالله، حسبي الله ونعم الوكيل. دابا بيني وبينكم الخوت، شكون غيقدر يدي ديك البلازما؟ شكون غيقدر يتجرأ يدي ديك؟ مشيت عي باسيو عندي شي شغل ورجعت على اساس باش نجربها، جبرت عي البلاصة ديال اخوتي، جبرت عي البلاصة ديال اخوتي. الدعوة الله الدعوة الله، لا حول ولا قوة الا بالله. خداو اخرى وخلاو هادي. دابا هادي LG وتا هي smart TV، ها هي تا هي smart TV، وخلاو هادي لان اخرى ساويه الثمن، لان اخرى غالية وعارفين الثمن ديالها وعارفين القيمة ديالها. حسبي الله ونعم الوكيل. واليوم ثاني رمضان، دعوه بهم من الله. هذا اللي دا هاد البلازما هادي وضيع شقايه، جبتها عرض ضربت عليها كيلومترات باش جبتها، وخسرت عليها المازوت باش جبت هاد ال pièce هادي، وفي الاخر داوها لي. بقيت حيران، كنقول شكون عيديها؟ شحال بيكالا تما نتوما شفتوا بلازما اخرى ما داوهاش، ما سرقوهاش. لو كان يطبق شرع الله هنايا، هنا ما كيعطيوش على السرقة بزاف، عليها شي كلشي كيسرق، لا حول. واللي كيجبر شي حاجة كيديها، كيشجعوا على السرقه. حسبي الله ونعم الوكيل في هذا النهار العواشر والله.